بانه سميرة الداودي ما دارتش شكايه. سميرة الداودي ما دارتش شكايه. اوكي. و انا دابا غادي نوريكم نص الشكايه، ولو انه الاستاذ النقيب الاستاذ الصباري كان محضرني انه انا ما نبينش هاد الشكايه، انما حصريا معكم نتوما انا غنبين لكم الشكايه، وتعرفوا بانني انا الضحيه الوحيده من ضحايا ملف مون بيبي. انا الوحيده اللي درت شكايه مرفقه باسامي، يعني مانيش كي درت شكايه باسم دنيا باطمه ابتسام باطمه. اوكي انا غنوريكم نص الشكايه الان. اوكي شكايتي انا التحقت بالمغرب بتاريخ 14 يناير. اوكي والشكايه حطيتها بتاريخ 21 يناير. اوكي سعيده شرف الاستاذ المديني سلطانه ليلى مصطفى ماهر، هادو الناس كانوا سابقيني انا في الشكايات اللي كانوا هما دايرين. اوكي كانوا سابقيني في الشكايات اللي دايرين لمده تزيد عن 6 اشهر. اوكي انا على فكره انا غير مضطره انني نبين لكم لان المسار لان الامور غادي قانونيا، انما فقط كي اخرس السنتكم الكاذبه. هذا نص الشكايه ديالي. اوكي ولا ما بانش لكم انا غنصورها ونحطها لكم. اوكي المشتكيه شكايه نسخه طبق القسم السيد وكيل. باش نردوا على المسمات سميرة الداودي على اللايف اللي دارت البارح، ولكن بدايه كنبغي نوجه لها واحد الرساله وكنقول لك سميرة الداودي اننا انا شخصيا واحد المجموعه كبيره طبعا ديال اليوتيوبر منين كيتبناو شي قضيه وكيخرجوا يدويو فيها او كيدافعوا على شي حاجه فكيدافعوا على الحق، كيحاربوا الفساد وكيدافعوا على الصوره. ركزي معايا على هذه الكلمه وسطي عليها، الصوره ديال المراه المغربيه، الصوره ديال المراه المغربيه اللي فيها امنا، فيها اختنا، فيها هذه فيها هذه. يعني انا شخصيا وواحد المجموعه كبيره ديال اليوتيوبر حنا ما كندويوش عليك، وما يشرفنيش انا شخصيا انني ندوي عليك او انني ندافع عليك لا في قضيه حمزه مون بيبي ولا في غيرها، لاسباب واضحه والكل يعرفها، العالم باسره كيعرفها. واصغر سبب في هذه الاسباب هو اللايفات اللي كديري والفضيحه اللي كديري فيهم والكلام النابي اللي كتخرجي به، وداكشي يعني لا يشرفني ان تكون امراه مغربيه بهذا المستوى كتخرج في واحد البث مباشر بهذاك الكلام النابي. لا داعي اننا نتكلموا على العورات ديال الناس. غادي ندوزو من هذه النقطه هذه وغندوزو مباشره لكونك انك خرجتي كدافعي بواحد الطريقه غير مباشره على المسمى امبراطور الدعاره بمراكش. الامبراطور الدعاره بمراكش الا ما كانش عندك، الا كانوا كما كتقولي انت، الا كانوا اللي كيدويو حماق يكونوا اللي كيسمعوا عندهم العقل. كيف يعقل اخوتي واحد السيد اللي عنده ازيد من 50 شقه، ازيد من 50 شقه كتخدم فيها وكيتمارس فيها الدعاره، كيف يعقل ما غيكونش عارف هاد الشقق ديالو اشنو فيها؟ حتى تجي واحد الصحفيين من برا من ايطاليا ويديروا روبورتاج ويصوروا الاوكار ديال الدعاره ديالو اللي كيسميهم الشقق وينشروا ذاك الفيديو، ويجيو البوليس ويديروا مداهمه ويلقاو فيهم الدعاره ويشدوا فيهم عباد الله ويهرب هو، ومن بعد عاود ثاني يعاود يتشد هو من بعد ما هرب شي شهرين تقريبا ويتحكم بعام ونص ديال الحبس، ويتحكم الكونسياج ب6 شهور. وهذا الكونسياج لقاو عنده 6 ديال الشقق ديال الدعاره اخرين اللي ديالو في ملكه هو، وتا هو كيسخرهم لهذا الشيء هذا. من بعد اخوتي غادي يخرج هذا الراجل من بعد ما تحكم بعام ونص بقدرة قادر، خرج صراح ولا ما نعرف كفاله ولا العلم لله، خرج. بقاو كيتاجلوا الجلسات كيدوزوا داز استئناف داز هادي، خدا براءه في النقد والابرام. سبحانك يا كريم، هاد الامور جاتنا غريبه، من حقنا اننا ننتقدوها، لا نطعنوا في مصداقيه القضاء ولا في النزاهه ديال القضاء ولا في شي قاضي معين ولا في شي حاجه. حنا هذيك قضيه واحد السيد شدو عنده الفساد في وسط الديور ديالو والدعاره وتجاره البشر دي الصوا وروينا الكحله ويتحكم بعام ونص ويخرج من الحبس، جاتنا غريبه واعره وما يمكنش. وماشي كنديرو صبعنا في فمنا ونرضعوه، انا اللي عندي غير بيت في السطح وكاريه غنعرف اشنو فيه.
الا غير تحركوا غيقاقبوا عليا غنسمعهم لابسين صنداله ولا لابسين صباط ولا نايض حفيان. باش ما نبقاوش كنضحكوا على بعضياتنا. الحلال بين والحرام بين. ثم اشنو اللي كيخلي هذا الشيء خوتي انه يكون وانه يتفشى ومن حقنا اننا ندويو عليه، وصاحب الجلاله عطينا جميع الصلاحيات الله ينصرو اننا ندويو عليه. خير مثال على ذلك اخوتي شوفوا غير المشروع ديال الملك، المشروع ديال صاحب الجلاله في اكادير اللي تلقاو فيه خروقات واللي مكلف به طبعا اخنوش، واللي تم ريبو الدنيا كامله تما ومشى كيبني الفيلات وهذه. فين هي هاد المخابرات المغربيه اللي كيقولوا لنا المخابرات المغربيه رقم واحد في العالم اي المخابرات الخارجيه؟ اما الداخليه ما كتبان ليا الخدمه ديالهم كيبانوا لي اغلاط كثيره، باقيين معولين على المقدمين، معولين على هذه، معولين على هذه. واش مشروع ديال جلاله الملك وفيه خروقات كبيره تا يدور سيدنا بطوموبيلته ويحصل داكشي عاد باش ينوض فيه، فما بالك بقضيه في المحكمه؟ حنا ما كنشككوش في شي شخص، ولكن القضيه كامله كننتقدوها وكتهمنا اننا ندويو عليها، لا سيما ان اولاد المغاربه اللي كيتهتكوا وكيتباعوا يتشهى فيهم وبنات المغاربه والصوره ديال خواتاتنا. وحنا كاينين دول اللي فايتيننا في هادشي ديال الفساد، ولكن للاسف ما مشوهينش، وماشي فين ما مشاو كينعتوا فيهم، ولينا مضحكه، ولاو الناس كيضحكوا علينا. هادشي هذا اللي بزاف ديال الحتاله ديال التاريخ اللي يعني شوهونا. وكاينين شي وحدين اللي تيحسبوا راسهم انهم ضحايا وهما مجرمين، كيحسبوا راسهم ضحايا وهما الاجرام اللي كيديروا في حق الوطن ديالهم وفي حق الوطنيه وفي حق الشعب ديالهم راه اكثر واكثر. لهذا خوتي فما تبقاوش تدوخونا، وما غاديش تجي تدوخينا بهذيك راه مشى غيتقدم بكم. قالت لك حكا انا اتصلت بختو تبادلنا الارقام ما كنعرفوش، وراه غيقدم شكايات باليوتيوب، وانا غنقول لك الحبيبه عند القلب ديالي ما غاديش يقدر يقدم شكايه بشي حد، حينتاش هو الا قدم شكايه بشي حد غادي يزيد غير يكبر ليه الامور. وراه قلتيها انت بلا ما تشعري واحد الوقيته، قلتي بان البوليس استدعاوه وخداو التليفونات ديالو قلبوا فيهم وهادي وما كاين والو. باش عرفتي انت ما كاين والو؟ راه استدعاوه مراجع الحجر الصحي، مورا هذيك ما كاين والو كتبقى حتى مورا الحجر الصحي. يعني لا داعي حتى انت باش تخرجي وتقولي واحد الادعاءات اللي بعيده على الصراحه. ماشي اختو عيطات لك، اختو راه غتشكو العروسه، شكون كيشكرها؟ امها ولا خالتها ولا الحزاره ديال الداودي؟ جمعي راسك شويه وفيقي معانا. وهذيك اليوتيوبر اللي كتحاربيها ولا كتحاربك الا بيناتكم مشاكل مع شي يوتيوبر، سيري منك ليها البريفي وتفرقعي انت وياها. هادشي لا يهمنا نحن كمغاربه. واشنو كنستافدوا من هادشي ديالك؟ انت تخرجي تعايري فيها، هي تعايرك، ولا انت انا ندعيك وانت اشنا هي الافاده؟ اشنا هو الربح؟ راه ما كاين ربح. بالنسبه للقضيه ديال حمزه مونبيبي وانك مقدمه شكايه او ما مقدماش، فانا كنرجح انك مقدماها. ولكن السؤال اللي كنطرح عليك انا، علاش ما قدمتيش الشكايه في الاول؟ علاش تبان لك الطرح سخن والقضيه حماضت؟ والقضيه حماضت وحنا عارفين بان هاد الشكايات اخوتي ديال التشهير راه فيهم فلوس كثيره، فيهم تعويضات ماديه، وسمعنا في بزاف ديال المنابر ان سميره الداودي الغرض ديالها مادي. منين بانت لها القضيه شعلات راه جات رفعت الدعوه، قضيه فيها التعويض، فيها مليونات صحاح بخير وعلى خير، امور طيبه. يعني لا داعي باش نبقاو نبينوا ديك لا وانا وصيفطاتني بنتي وانا باغا حقي وانا ما بغيت حتى حاجه وانا باغا غير حقي وانا باغا هادي وتجي وتشكوي لينا. حنا كنحاربوا هاد العصابه كامله من جديد. الا عندك الغرض مع دنيا باطمه كما كتقولي انت في اللايف ديالك، سيري فكي مشاكلكم بيناتكم. هذاك الشيء ديال تصفيه الحسابات حنا ما داخلينش فيه، حنا كندويو على هادشي اللي كيشوه البلاد ديالنا
والسمعه ديال البلاد ديالنا، هادشي اللي فيه الدعاره واللي فيه الفساد واللي فيه الاتجار في البشر، هادشي اللي كانت كدير عيشه عياش واللي كيدير داك باهم الدعاره واللي كيديروا واحد المجموعه كبيره من افراد هاد العصابه بما فيهم اللي في الحبس واللي باقيين على برا. والملف الجنائي غادي يتجبد ان شاء الله، نحن ننتظر وفي انتظار الملف الجنائي من بعد الحظر الصحي باش نكونوا مفاهمين اخوتي في هذه الامور هذه. اذا كنظن اني جاوبتك على اللايف ديالك بعجاله وفهمتي المقصود ديالنا. لا داعي انك تخرجي تبداي بابا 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 وتغني علينا، فحديثك لا يهمنا ولا يفيدنا ولا يطيبنا. والى اللقاء اخوتي في فيديو اخر، احبكم في الله، تحياتي.